بسم الله الرحمن الرحيم. أحب أبارك للشعب العراقي كله من شماله لجنوبه، من جنوبنا الطيب إلى شمالنا الراقي، إلى وسطنا الطيب العذب، إلى عشائرنا الأصيلة، إلى كل إخوان المواطنين وكل بالقوات الأمنية، بالحشد الشعبي، بالحرس الوطني، بسوات، بكل المجالات، حتى الموظفين بالدوائر. أتمنى منكم انه الفرحة مالتكم ترتقي، لان اعتقد الاطلاقات النارية دا تاذي بعض المواطنين، يعني دا يتاذون من هذا، وهذا دا يألمنا ويألم عائلة يعني ما فرحت ويانا بهذا اليوم. اتمنى كل العراقيين يفرحون من يفوز المنتخب، لان هذا هواية يسعدنا وهوايه ينطينا قوة ودعم للمنتخب العراقي. اتمنى نرتقي بالاحتفال مالنا، نتونس، نطلع للشوارع، نتحابب بيناتنا، احنا شعب واحد، احنا اخوان، ويا ربي دائما نكون اخوان، والعراق كله يكون واحد وشعب واحد، من كرادنا، من شيعتنا الطيبين، من سنتنا الذهب، من مسيحنا اهل القلوب الصافية، من يزيدينا وكلدانينا واشورينا وكل طوائفنا وكل الدول اللي يجون يمنا خطار، ننطيهم درس انه احنا نحتفل احتفالنا بمنتخبنا او في اي مجال انه يكون احتفالنا راقي. اتمنى تصل رسالتي لكم، لان اعتقد هاي تاذي عائلة عراقية، وهاي العائلة العراقية من يتاذى واحد منهم اكيد ما راح يفرحون بهذا اليوم، وهذا ياذينا. اتمنى من رب العالمين انه يصل كلامي للجميع، وانا اخوكم يونس محمود لاعب المنتخب العراقي. اتمنى ان رسالتي تصل لكم ويكون احتفالنا راقي ان شاء الله. سلاما وبردا وسلاما على الشعب العراقي.